نعم ما بعت القضية، لا لو تشف الكراسي ولا المنصب لعبيه. الكاتل ببيتي تربع وانت واقف فوق راس الصيح ذب البندقية. كيفت بتشم وزارة وربعك تهوس لك انت ما خبط بالطين مية، وكان اعرفك زين اعرفك لا تسويهن علي. مرجعك بالحرب طايح وانت خاتل بالتقية، وعود لا تسلم سلاحك بي علي. يا زبير تغيرت مو مثل الاول، كنت وي بيت النبوة وهسه وي ولد الدعية. اثنينهم ضحكوا عليك، السفير البريطاني والامريكي، وصرت لعبة حركك الايد الخفية. الكتل ولدك قعد يمك طاح حظ كل السياسات الغبية. تخلص الدنيا وذكرك انت بايع هالقضية وانا ما بعت.